السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح. Bon، كما يقول لك فاض الكاس، انا ما نزيدش نسكت. انت ال clochard يلي بايع بلادك، يلي تخدم مع المروك، المروك مخلصاتك باش تفضح بنات بلادك ولاد بلادك. انت ماشي راجل صاحبي، كلمة راجل كاع ما تقولهاش، فهمت؟ Parce que اللي راجل ما يفضحش وليا، اللي راجل ما يطيحش باليمات الواحد يماه ميته. انت يا صاحبي ما فهمتكش، تا ما انا حياتي كاع milieu مازال تلاقيش ب le cas كيما نتايا. Bon، انت كراك دوكا لحقتني appel بال masqué. حسام، لو كان تكون في الجماعة راح تشكي باوبيرا تصاورك كيما كنت بكري كاع يدخلوا في les réseaux sociaux. انا دوكا كي دخلت تصاور تاع بكري مش عارف انا كاش فيديو ولا الناس على بالها انا كيف كنت. ما كنتش انا امام صاحبي، ما كنتش انا فقيه. كنت باينة واش كنت ندير، كنت نبيع الزروديه، باينة واش كنت ندير. يسمى ماشي حاجة جديده. انا دوكا الحمد لله يا ربي جبت على دوك الصوالح. و انت ياك راك حاب مش عارف تفضح ولا ما على باليش. انا ما عندك ما تفضح فيا صاحبي، فهمت؟ Parce que انا ما عنديش اللي دوكا اللي ما نخاف هكا، عندي حتى حاجة نخاف عليها، parce que راني صافي مع الله عز وجل. يا المسخ، يا المبهدل، يا الفوحه اللي ما تحشمش. انتم تحبوا هكا، تحبوش واحد عاقل، واحد عاقل تكسروه وتعفسوا عليه وديروا فيها الباطل. لازم نعاملك بالطريقة اللي تتعامل فيها معايا. انا تجيني clochard نجيك grand clochard، تجيني عاقل بالهداوه خويا نقلع السروال ونعطيه لك. Mais انت ما تحشمش نتايا، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. هذا واش نقول لك. ونشتكي وني داخل في الجماعة ونشتكي معاهم، واللي تقدر عليها ديرها هكا. او غير اسبانيا تهبط منها، غير اسبانيا يجيبوك. شوف، غير اسبانيا نهبطوك منها وتجي هنا في l'Algérie وتخلصها غالية. نتايا كان كيما فوحه كنت دير بكري 5 3 8، تجي تهددني انايا. الحية لك تهضر عليها بلي تحطها وزعما تفضح لي، ياك تبقى فيك واش راك تهضر. سمحونا كاش ما غلطنا كامل، parce que الله غالب بغيت نتوب وما خلاونيش العرب. عندي حتى كلمة نقولها فوق هذه.